اليوم بدنا نفرجيكم مجموعة ايش؟ الطيور اللي عنا. يلا سيلينا احكي باي. يلا يا نال، ايش اول اشي بدنا نفرجيهم؟ يلا احنا عنا هنا جوز حمام حاطينهم في الحديقة، هي عاملين لهن قفص بيت، وهي موجودات جوز حمام. ايش نوع يا نال حكينا؟ ابيض. نوع ابيض، نوع هزاز. بابا ما تنسى. تعال هاي، تعال خلينا نفرجيهم اياه، نعرض لهم اياه. طلعوا ما اجمله. هاي طيور كثير جميلة. اطلع يا نال الثاني، اطلع الثاني. طيور جميلة كثير حلوين. يلا نوعهم هزازات، منظرهم كثير حلو. طلع من هذا فوق عادي. كثير حلو منظرهم. طبعا حاطين في الحديقة بس منظر يعني، بس غير هيك ما بنحبش نجيب. ينال وقعها، دخلت بقفصها. ينال بعذبهن دايما، صح ينال انت بتعذبهن؟ طبعا الطير بكون ماشي وراسه يهز. اتوقع من هون اجا اسم هزاز عليهم، اتوقع انه بكون ماشي في هز براسه او عند رقبته يعني بالاحرى. هي زي هيك. هيا رقبتي. يا نال يلا ايش نفرجيهم كمان؟ الببغاء. الببغاءات، مش ببغاءات، طيور الكوكتيل. يا نال خلص، تعال فرج متابعينك طيور الكوكتيل. اترك الحمامة، اترك الحمامة تروح مكانها. هذول طيور كوكتيل. فرج المتابعين يا نال. هي هذول طيور كوكتيل. لا ما بحكن، هذول في منهم نوعيات بتحكي بس هذول ما بحكي. طبعا يعني شبه الفات، الاثنين شبه الفات. انا بحط ايدي عندهم ما بعضوا بالمره. تعال تعال، ما بعضوش، بس منظرهم حلو، بس لونهم في الوان احلى. طيب وعندنا ايش كمان يا نال؟ تعال ايش نفرجيهم كمان؟ كوكي. كوكي طائر الحب المتكلم. طبعا لغاية الآن ما صورنا فيديو هو بحكي. وعندنا كمان اشي حلو، صح يا نال؟ عندنا اشي راعي الحمام يا نال. يا نال. الحمامات، فرج المتابعين الحمامة في ايدك يا نال، شطور يا نال. يلا تعال ايش نفرجيهم كمان؟ شو ضل عندنا؟ لا عندنا جوز كنار. جوز كنار الوانهن كثير حلوة، كثير حلوات، اللون كثير حلو. طبعا لفات عشهم يعني لفة العش هون انه الطيرة بدها تبيض ان شاء الله قريبا جدا راح تبيض. هاي مجهزات مكان للبيض قريبا جدا. الصبح شفتها قاعدة بالعش الطيرة، ان شاء الله قريبا راح يبيضن، راح نفرجيكم اياهم ان شاء الله. هاي الطيرة هيها، وهي الذكر لونه كثير حلو كثير حلو. طبعا هذول الكناري، كناري اللون، الذكر احمر، طيرة جزرية كثير حلوات كثير حلوات عنا. طبعا في عنا كمان طيرة لونها اصفر موجودة كنارية، بدنا نجيب لها ذكر. يا نال ايش بدك تعمل للمتابعين هسه؟ السحر. يلا فرجي المتابعين السحر. يا نال بدي افرجيكم السحر. هاي شنطة، هيها مسكرة، شنطة ما فيها اشي، صح؟ صح؟ تعال هون، شنطة ما فيها اشي. يلا فرج المتابعين. كسرتها. هاي يا نال عمل لكم سحر، طلع لكم من الشنطة سفينة قراصنة، صح؟ فرجيهم لله. هاي لعبة جديدة جابها يا نال، شنطة بتتسكر وبس تفتحها بيطلع فيها سفينة مع سمكة قرش. هاي سمكة القرش هون، وبتتسكر ومنظرها كثير خرافي، كثير حلو اللعبة، صح يا نال؟
عندنا عصافير والسحر. يلا سكرها فرج المتابعين كيف بتسكرها. يلا ايوه ممتاز. سكرها مش تفتحها. ينال يلا ها. شايف كيف ينال بطلت تسكر من وراك. ينال رماها رمي. فكر ان السحر هيك ينال. لا الساحرة بتعمل هيك الساحر هيك تعمل. هي سكرت الشنطة. ايش ينال بدك تحكي للمتابعين؟ لسه شو بدك تقول لهم؟ شو بدك تفرجيهم كمان؟ احنا هيك فرجيناهم مجموعة الطيور اللي عندنا. شو كمان؟ يخليهم الأشباح. اشبات؟ ما اكلهن الصوص تاعك. الله يخليه الصوص اللي بدي اياه. جبنا صوص احنا للسيد ينال. اكل كل اشي. هانا كانت شجرة فلفل اكلها ولا خلى فيها اشي. ولا خلى فيها اشي. حتى الليمونة انا مستغرب كيف صار ياكل في الليمونة. وهون البندورة كمان صار ياكل في البندورة. بس عن جد صوص بالمرة. بس يلا منيح اللي خلصنا منه صح؟ انه ما تخلصنا منه. خلصنا. رحنا ودينا لناس الصوص. وهي كوكي. كوكي مرحبا. كوكي بس السلام ما عليكم بشوف كوكي. إشي ولا إشي. السلام عليكم كوكي. بحب يعطيني راسه اظني احك له في راسه. مستمتع زي هيك كوكي. صح كوكي؟ شو طلع هاي. استمتع. بحب يخليني اظني احك في راسه. طير كثير أليف كثير حلو. صح كوكي. وصوته كثير حلو هو بحكي. راح اسمعكم اياه ان شاء الله قريبا. صح ينال؟ يلا ايش بدك تحكي للمتابعين؟ باي. حاضر الحمام ينال. يلا باي متابعينا. باي يا اصدقاء. بوسه.